التمساح الأخضر حاضر بالنواظر خاوتي مع سبق الإصرار والتمسح. شوفوا معنا خاوتي، هذو راهم يسرقوا في حانوت محل مواد غذائية وداولوا 10 ملايين في باب أحسن، logement عدل 3000 مسكن normalement كيما ها. شرطة الجزائر إليكم الخط. ها هم وين الأزرق سعاني يا حبيبي ودي عنوان. مرحبا بكم في العالمية. شوفوا معانا هذاك تخلي يتسحب وهذا راه قاعد يعس فيه ومانيش عارف، ماهوش يشوفوا في الكاميرات، ماهوش، الله اعلم الله اعلم، يعميهم ربي ان شاء الله. هاي والله كيما راكم تشوفوا مع سبق الاصرار والتمسح كيما راكم تشوفوا. وما تنسى الناس تقولنا تشيز في الكاميرا. هاي والله parce que نبعثك للعالمية البوهدمية direct. زيد طلع لصاحبك لاكوست ولا ريني والرجلة خاطيني. هذا هما خدمتهم، هم هذا هما. هاي العالمية خاوتي، العالمية وال partage. هذه يبان نقضوا على هذو القوبليات التماسيح هذو يليق لهم العالمية. Next.